رضي الله عنه قال علي بن أبي طالب فأبيتن ربي سبا جالته قال نجا ليس الوتر وتري وانتا نجاليين بحتم واجبا متجاتين بالكما متجاغتتي ربي واجب كما صلاة نون جنة كهيئة المكتوبة أكا صلاة غتتي شنن كاني أكا صلاة شننيتي بالكما متجاتي صلاتون ولكن سنة حراد جاغتتي جاني وتري صلاة كراد جا سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجع ربي تونجا رمن سفاجرات إسات خرانو بديغت صلاة نون جمالتي وادر كمن قبض جا رواه الترمذي والنسائي حديث كان الترمذي النسائي ودس وحسنه الترمذي يدين كنت جبادة وحسنه الحاكم وصححه حاكم الترمذي يدين كنت جبادة في حاكم يم صحيح جاني جا وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام أنت جاني جابر الدعوة فمن ربي ثاني ذا جالت جرجا ربي قد نقر من سفاجرات قامني ربته في شهر رمضان باتي رمضان كسا تراوي صلاة داتي هل كان صديقة في أرمان صلاة جاء ثم انتظروه من القابلة أجدت هل كان صديقة أرمان صلاة تجي هل كان دراتي نمني كان ستولة هدتني هل كتكان تكو إرقى ربي دي وجه صلاة جاء إيجاتي قلقل لميسا كانت تراوي رسولا وجه صلاة جاء وليه مني الدماتني دفن أما الليل صلاتين جي أما الليل قلقل سدسا مسجد بوتني في كذبت صلاة أما في قلقل أفرسا مسجد بوتو دبه الدمين أنا ما إذا جي اتقبه دي قلقل أفرسا جي الكن سدي ولتيان صلاتين جي فلم يخرج اتقد بان جي قلقل سدي صلاتين قلقل أفرسا اتقد بان جي وقال نجي كان مبوس بي صلاة أفقبه نجي أرمان نجي إني خشيت أن يكتب عليكم الوتر عن الصلاة واني الكن داسين اتقبه دبه جي صلاة وتري أما وتري صلاة الليل تراوي متن اتفرج جتة جت وتري إذا إنجت إذا جت إذا جبت أقدتي سلامي هل كنيت تراوي سنا كواجبات ججبت سوتني ذا صدات تنا في كذا جت تنجي منت سني ذا حفجا رواه ابن حبان ابن حبان تودت سجا قام تقوم مريا براتي إتهلتني صلاتني رسولا تيرسول أفدي مجا أقدتي جت فرم أفودت تجراني في ذا كباب منت جله جا في ذا جت منت تيرفت جا كنمت جت تيرسول ثاني فن تجا وعن خارجة بن حذافة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجع الدين جاجل قال من سفاجراته إن الله أمدكم بصلاة الدين تنكنني ثلاثة كان تنكنني سجاد هي خير لكم من حمر النعم يأتي ثلاثة سنت فسني تعالى ددي ما قال أرقته الرجاء إذا أربته ددي ما قال تنجالت في تنافجا قلنا وما هي يا رسول الله سلامي قتل ددي ما قال إذا تعالتني تني جنة يا إرقى ربي جنة كافنجا قال الوتر وتري صلاة وتري لا تجا ما بين صلاة العشاء إلى طلوع الفجر وتري لا قتل تنجاني إشائي لا قبل أنك فجري تجدي تنتي صلاة دندي سجا وبو إشائي صلاة سنة إشائي صلاة أجمالي صلاة الكنيتي وتري الله صلاة دندي سجا أما في بودت الله بودا عن فتح صلاة دندي سجا قدستي كده فاتت صلاة دندي سجا تهجا رواه الخمسة إلا النسائي رشنان تودت تسعي ملك نسعي كسنجر جا وسعه الحاكم حاكم سيا جا نبي سكنان وروى أحمد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده نحوه أحمد الله يدت أمر يدت أمدت شعيب ذاقت تنجاني أخناه فكات حديث كنات ودت جا عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الدين جاد لك رمن سفاجراته الوتر حق وتري صلاة نيقت تنجاني سنة جبدو لجا فمن لم يوتر فليس منا ولقان من وتريه صلاة نور تانجا وتري واجب جو تنقبت جا تبني ضعيف جا هجان قدم جا أخرجه أبو داود بسند لين سند ضعيف ودس أبي داود يدم ضعيف جا وتري واجب مثيكم علي جنوبت
قتي وديت جان وساه الحاكم عن الزيتين خلت جان وله شاهد ضعيف عن أبي هريرة عند أحمد. أما ديتي تشاهد ركعت تساب جرى قتي أبي هريرة ني قتي أبي هريرة وديت أحمد وديت جرى سنين ضعيف جان. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة وديت بني ربي سيبا جالت قالت نجت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقاد فيه إنسان جت جينك رحمة النساء راجراتو يزيد في رمضان ولا في غيره. في رمضان انتهي لك إدعو إنسان جت صلاة إساء خالكني على 11 ركعة ركعة تقول صلاة جت جيكي تراوي في جت كرمة تقول جيكي صلاة الكني كان اللي رمضان انتهي كرة تقول صلاة جت يصلي 4 قد تيجت تنجلي ركع أفر صلاة جت فلا تسأل عن حسنهن. قد تيركع سبتي صلاة وت صلاة الكني تراوي تاتوج سبت أفر ولد دريسة تيجت تيجت أفريتو رتي التيات تاج كجدو رتي التيات تنجج قالوا من أيسيدا قد هنقافة جت جت وطولهن قد تيري لسيتي تنقافة جت قد تيجت صلاة جت ثم يصلي 4 كذي ركع أفري وللدرير ساتي أفريسيتو رتي التيات تايتي أكذوري في قد أسريتي كجدو التيات تنجج أفريسيتو مرة بودت التيات تاي سلامة جيما اللي ركع أفر وللدريس صلاة جي وللسدت تاتي جي فلا تسأل عن حسنهن وطولهن. قالوا من أيسيتي دي قد ديري نسي إبراهيم قافة جت جي كجي لتيري سجد شوت فات جي ثم يصلي 3 أكدتي أفري قد أما اللي صلاة ركع سدت تاتي جي أكدتي وتري أما دي ركع سدي وللدريس صلاة جت جي. قالت عائشة نجت جي قلت يا رسول الله يا إرقى ربي جين أتنام قبل أن توترا خصوصا صلاة الكنيس صلاة لرفتاه جاني يتجئ إذا توسو صلاة الجروتي تائي جدت مقجئ وقوسا نيقت ودوء تسدر أبدا جتشورا نيقت أكجتين جين. قال يا عائشة إن عيني لتنامان. يا عائشة جيجت إجلت إجتي لماني رفتيتي ولا ينام قلبي قلبي رفت أكتيتي إرقان هندوه جاني إجار رفن ملك قلبي رفني ودو نسانيهم بدو جيهن كفر اللي يورفن جي أكتيتي نما برا ملك دارتين سان ودو نسانيهم بدو جي سببان التي عائشة نكجت جي علي في قتت جي عمرو بن العاص في عثمان بن مظعون توقتت عائشة داغافتو دامتت رفن رسول لي صلاة الكري أنكم تك صلاة باتي فالي أنكم تك صومنا جاني قافة جي حقوسني برد رمضان في جزء رمضان انتهيني في كلا تقولي صلاة جتني باتي تسقي مسجد صومنا جتني جي حقوسني قبتين ربي إسافي قت نوف رسول ولنكتون ربي انتني دبر سيرتقنا رفت التي أرارا نجاني إسا بيسمني نسنين بيسمني جاني أكدتي قت أن زلالني تابتشا بلدي كت حرم بافن جيكون الليني زلالني صومنا كهي فر صوما أبتي أمتا هندا بيا هندا ولدريس صومنا جي عثمان بن مزوني فما وسنقومتا وكتبتي ناتي بعد متي كل هاجاني في عائشة برتي أكس دبتني ديما جي وقو عائشة إسان ديماني رسول لفي علي جفان تفاني أكن أجان جت عائشة نمتي جي وقوتني رسول أسري صلاة نمبرك وريوانا ربيني صداتني جي أكدتي قتتن جي namni gartee karaa kiyya jibbee narraan taane jeetii akkasitti jaraan loleetii uf keessa eegatii irraa deebi'an jee sababaasanitti aishaanii rasuulli ramadaanii dhiigisee ramadaan hin tahinillee 11 waliin salaatu sababaasanitti jette je. متفق عليه. حديث كان بخاري مسلم توديت je. حديث دبرتنتي صلاة الليل مسنا جيرك لما سلامة جاسد كن أفرين إرقى ربي صلاة جتي كيف الجمع جنان لبيان الجواب يوكل صلاة أفرين صلاة الليل مقهاتي أمبرك لما صلاة تفاقت جالة ما دجال. وفي رواية لهما عنها رواية بخاري مسلم التنجر جاني لتاتي عائشة قاؤدتني جال. كان يصلي من الليل 10 ركعات ركعت جزء قري صلاة الكنيتي ركعة قدن صلاة جيرت سدت جنتي
tattee salaata halkanii takkaa taraawii rak'aa kudhan godhee salaatuu ni dandeessa jee buusa witirii rak'aa takkaa 11 taati jee ويوتر بسجدة rak'aa takkaa witirii salaata jee salaata halkanii rak'aa rattee lama rak'aa kudhan salaatuu dandeessa jee 8 irra ol dabarsitee jee ammaa jee buusanii witirii rak'aa tokko salaata jee gaafa rak'aa 8 witiriin 3 akkasitti 11 taati jee ويركع ركعتي الفجر الناس دين الصلاة جاءت فجرت بودان جاء فتلك 13 جلما قتت وان يلك الصلاة دي سنة بيتني ودي كل سدي تاتي جاء وعنها رضي الله عنها قالت عائشة الله فمن ربي سيدها جالت قالت نجت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا الدين تجت لقد هم النساء راجرات يصلي من الليل 13 ركعة فساقت كل سدي صلاة جت صلاة الكني رجت يوتر من ذلك ب5 أكلتي صلاة الكنيتي ركعة كل سد الليل صلاة جتج كل سد سنين راوتي لشان قدج ركعة أما جت ركعة سدتي جتتي صلاة الكنيتي جوتري ركعة شنيج وبوسني كل سد تاتج ربيدي سربيتي رسولي جتتي رمضان أبدا رمضان انتهي كل تقول صلاة جنة تكون كل سد جت أكل جنة إذا هدو إني جتتي كل ما تقول صلاة جاجي تك witirii hogguu shan godhee gartee rak'aa 8 irratti 13 taati je 13 ol rasuulli rabbii takkaa hin dabartine achi ol takkaa hin salaanne je warri rak'aa 23 faamaarro je rasuula salaate umartu salaata jooturi qawlii da'iifa je waan hin jirre je لا يجلس في شيء إلا في آخرها hogguu rak'aa shanan sade rak'aa shanii salaatu rak'aa irraa boodaatti malee assayyaata jidduutti hin taa'u je وعنها رضي الله عنها قالت عائشة راوته فما ربي سيدها جالت قالت نجت من كل الليل هل كان هنداه جت قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولي صلاة الكني صلاة جت وتري جتي صلاة الكني تتجا فانتهى وتره إلى السهر ما لك جتوني جت كما تراكنا أبو إشاي ذابين صلاة الكني صلاة أشوفتي جدي ذا جهاتنا اللي صلاة جت أما تيقال كان كما بودات اللي صلاة جت فانتهى وتره وتري صلاة الكني ثاني دمتجه أبو هرام نكه درو صلاة إرابه جت إذا صلاة الجرو تكا هرام نسينجان جاء متفق عليه باري مسلم توديس جاء أكثي صلاتني أكثمتي وتأمبلني ديبئة إيسا جيدا هنقف سيغسبين جسو ديبئة إيسا جاء وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عبد العاص راودي فمهرت قاد الدين عن جاء لقد أما النساء راجراتو يا عبد الله وقول لي أكاقتت جاركو جت سنتي قتت في الظهر kan salaata bulaje kagattee guyyaallee gattee soomana walit diriisee ka soomanu ta'e je ergaa gaddi dhoorgee dadhabe je akka gatteeti kareefi rasuulatti aliyyii wajji dhufisuni abbaa isaati je amrul aas jani akkasitti abbaan isaa sun ni dhoorgaman je kuni dhoorgamuu dide je salaata halkanii dheeressuu fi soomana gattee gisee hunda soomanuu je وبوت الرسول تتمناني يا عبد الله جاني لا تكن مثل فلان بلو تكون تهنجي بلو سوى مكان النجاة كان يقوم من الليل فترك قيام الليل الكن قريب القانيتي ركاه الدنيسة صلاة بوليتي فتيتي سيأتي الله فتيتي سوفتيساتي ينقم دندسو ومقتيتي جانيكم كل تقوتنا صلاة جاني وفي أكدي قدت في الردبت دي سجدت مشوف إيقظه فتجا متفق عليه باري مسلم شودت وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم علي ذات فمير بسر جالت وارقى ربي لجاج لقى رم النساء راجرات أوتروا يا أهل القرآن صلاة الكني صلاة جاقت يا ورى قرآن اكتبوا فمي إسلام استفدجا فإن الله يوتر يحب الوتر إن الله وترني ربي قد وتري رجاء يلي تقوتي ربي تقوتي وتري صلاة جالة جاء رواه الخمسة وسعى بن خزيمة يرى شنان تودس ابن خزيمة نديس كان صحيح جاني وعن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله بن عمر ذات فمي ربي سالي جالة وارقى ربي لجاجة نقر أما النساء راجرات اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا صلاة
halkan salaatanii witrii boodaan salaataa je salaata halkanii turte dura salaataati eegasii witrii booda aansaa je متفق عليه. bukaari muslim sadeessa je riwaayaa biraatti rasuulli witrii dura salaateeti eegasii salaata halkanii boodaan salaata janii keefal jam'u jennaa yoo salaatanillee homaan qabu je salaata halkanii salaatte tateeti witrii dura salaatte eegasii salaata halkanii yoo boodaan fiddellee homaan qabu je. وعن طلق بن علي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ergaa rabbiitiin dhagaya jee nagaa manni sarraa jiraatu isaa jedhu لا وتران في ليلة witrii gattee gattee gidee laman salaatan je halkan tokko keessatti witrii gattee gidee laman salaatan je yoo ishaa'ii salaatteeti sunna ishaa'iitiin wajjii witrii salaattee salaata halkanii keessa halkan keessa kaatee salaata halkanii hogguu salaatte witrii eega galgala salaattee gattee salaatuma halkanii salaattee tiifta malee deebiteetiin witrii hin salaattu jee. رواه أحمد والثلاثة أحمدي في جلسة توديسة دكان جee. وساء ابن حبان نباني سيجاني. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بن كعب فاني ربي سنير إسرى جالت وإرقى ربي نتاجي لقار أمن نسرى جراتو يوتر بسبح اسم ربك الأعلى وقورك سديه صلاة قتتي ذتيرك دراتي سبح اسم ربك الأعلى اتقاجي. وقل يا أيها الكافرون قال مساتي قل يا أيها الكافرون قراجي. وقل هو الله أحد لك سديساتي قل والله واتقراجي. رواه أحمد وأبو داود والنسائي أحمد أبي داود في نسي وديس حديث كنجي. وزادني دين نسين ولا يسلم إلا في آخرهن أكتت سديس ولدرير سيد ما قتت صلاة جي قدرتي ذاتي ركا سديستو كيست مليستي السيادة سلامة جي. ولأبي داود والترمذي أبي داود الترمذي بالله نجر جي فكات حديث كانت تجرى. عن عائشة رضي الله عنها عائشة رأوديسني ربي ساني إسير رها جالتو وفيه حديث كان كيس نجرى. كل سورة في ركعة كل قتت جاني سورة ركعة جتت كيست كراجي ركعة كيست كراجي. وفي الأخير قل هو الله أحد والمعوذتين ركعة سديسة إذا بودتي قل والله أتو بمعوذتين لقد قل أعوذ برب الفلك برب الناس كراجي. قل والله تقرأت إبتو لتاتو تموتين تدات الليل تاجي ركعة سديسة كيست جي. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بيجي الخدري ذات فن ربي سبا جالت وإرقى ربي نجي لقى رمى النساء جراتو أوتروا قبل أن تصبحوا أوتروا صلاة الكني صلاة جي أسوء برين درت جي أسوء سبين كن درت جي صلاة جي أبو سبين كن صلاة الكني وقتي نجيلا دبل جي شوتا. رواه مسلم والابن حبان مسلم توديس حديث كان ابن حبان وديس أما جاء. من أدرك الصبح ولم يوتر فلا وتر له نمني قتت جاني نمني سبين اتقاس أسوء صلاة الكني صلاة نيونا غنا هبو سبين كن سني وتري صلاة الكني صلاة في سنة سبي تاتي في سبي أشاقل ملي سنة بران صلاة جاء. وعنه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرقى ربي نجاجة لقى رمى النساء فاجراتو من نام عن الوتر نمني صلاة الكني إذا ربجا أو نسيه تكايو إذا فتجا فليصلي إذا أصبح أو ذكر حكومة تتبريته هلتها صلاة جاءته في بانك إذا ربجا حكومة يادته بيالنس كتتي يو صلاة ومن توجه يا براتي نميتي وان صلاة هلكا صلاة دايو ربي سبيل الزهري جدتيو كتة كتابات يكون مال كان صلاة تيساب كتب مجال. رواه الخمسة إلا النسائي. حديث كان أجر شران توديس نسائي كتنجر ملجال. وعن جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جابر ذا إرقى ربي ديرقى رحمن سراجراتوني جاجا. من خاف ألا يقوم من آخر الليل نمن الكن كما بوداهن كوجتشا يوف بيك جا فليوتر أوله رمان يقوى شاي صلاة سنة إشايتي وجي صلاة الكنيها صلاة جا. ومن تمع أن يقوم آخره نمن الكن كما بودا كهول دندها جتشا كجيل جا فليوتر آخر الليل
كما بودا تنيتها صلاة جاء فإن صلاة آخر الليل مشهودة الكليكة آخر كما بودا تنيتي صلاة ملكة رغانا ما بات جاء وذلك أفضل رجال جيل مدنده في رب سني دنيا تنتي قبئتي قتتي اجت لكرتا يتجيتي رب قتتي جاء رواه مسلم. حديث كان مسلم تودت جاء وعن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله المريض جاء ربي سالي جالت ورقا دين جاء نقار من نساء راجراته إذا طلع الفجر وقوس بين بهج وقوس بين جهج فقد ذهب وقت كل صلاة الليل وقتين كتجز صلاة الكني كت صلاة ندبت جاء سنة سبيتي دي سبي صلاة ملجا والوتر لي صلاة دبت صلاة ما سنة في سبي سبي ما صلاة جاء فأوتروا قبل طلوع الفجر وقت سبي الفجر رقت تنجاني صلاة الكني صلاة جاء رواه الترمذي. إذا كان الترمذي ودبت جاء وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة رضي ربي سيدا جالت قالت نجت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الدين تجت لقد من نساء راجراته يصلي الضحى ضحى كصلاة تهجت 4 ركع أفر صلاة جت ويزيد ما شاء الله جاءني سدت اللي صلاة جت أقل ضحى دارك لما جاءت جد جرتي سيدا قت ركع أفريق بوتوني سيدا ركع سدت جاء سدت ولنجر تجاء رواه مسلم. مسلم جاء ركع لما صلاة جاء وله عنها مسلم نجر عنها عائشة رأودت جاء أنها سئلت عائشة نقافة جاء هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى عائشة نقافة لإرقى ربي صلاة ضحى صلاة جاني قافة جاء قالت لا صلاة جت إلا أن يجيء من مغيبه وضو إمالتو قالوا مليقته صلاة جت جيرك قت ركا أفر صلاة سدت اللي جزي قريني صلاة جت هو جنان سلمانو جزي إمالتو قالوا جت جزي قند جروهن صلاة ججوته akkati duha gizee garii salaataa gizee garii kiisa jeegatteeti akkati sunnaa yoo salaatte jidduun dhiftelle homaan qabu jechuu tahe jee walahu muslimiin ni jira je walahu muslimiin ni jira anahaa aishaa irraa odeessa jee muslim رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ergaa rabbii anin argina jette nagaa rammanni sarraa jiratu يصلي كت صبحة الضحى يصلي إذا صلاة أتو سكاهن أرجين جت سنة دهادا جت كنو قرت رفا سدف أفوفا صلاة سدف صلاة جت كنو أتو سكاهن أرجين جت يكا بجنان gizee garteeti imaltuudha galu malee gizee ganda jiru isaa salaatu takkaan argina jette jee وإني لأسبحها anammooni salaata jette jee salaata duhaa sana jee akkasiiti isaa hedduu irratti hin dawwamne gizee garii salaata gizee garii isaa tanaaf arguu dhabde jee وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال زيد بن أرقم راجع قمي ربي سرى جالتو جee garte ergaa rabbiin jee nagaa rammanni sarraa jiraatu صلاة الأوابين صلاة دهاء صلاة أوابين جاني صلاة دهاء حين ترمد الفصال فصال نرو قالا المولى نرو قالا جزي أدو قبضو جزي زاء أفريدي شنيتنا صلاة جي حرمة قوتو رزاء لما صديق نتيك صلاة ورقناني كني بداد جي akkati gizeen sunnaan jabduun gizeeti akkaan salaatanii za'a sadihin booda gize atteeti aduun oo'ite ilmoolee gaalaa nyaroolee gaalaa aduun gubduu gize za'a afurii shaniiti hangatoo za'a jahaatti salaatan jee رواه الترمذي tirmidii hadiisa kana jee وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنس irraa odeeffamee rabbi sarraa jaalatu wette ergaa rabbiin jee nagaa rammanni sarraa jiratu من صلى الضحى 12 ركعة namni duhaa rakaa 12 salaate jee بنى الله له قصرا في الجنة rabbiin isaaf jaara jee fooqii jannata keessatti rabbiin isaaf jaara jee رواه الترمذي واستغربه tirmidiin hadiisa kana odeesse hadiisni da'iifa jeeni je akkasiitti gattee duhaanii akkuma dabarsine rakaa 8 je akkattee irra xiqqoon isiidha rakaa 2 aadaa godhattee salaatuu dandeessa yoo dandeesse rakaa 4
haga saddeeti jee saddeeti ol hin jiru jee hadiisni kun da'iifa jee. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة رضي ربي سيفا جالته قالت لي جت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتي قال ربي منك يا سين جت فصلى الضحى دكا ثلاث جت 8 ركعات ركع سدس ثلاث جت جت رواه ابن حبان في صحيحه ابن حبان جت حديث صحيح كيف جت دوبا قتيري ويا دبرتنتي أنت كايتي يعني أرجيني كذا جند جرو إسادها ثلاث جت أتتي كلو ركع سدس ثلاث جت كيف الجف جنة أما اللي إتين إجتيتين الأرجيني جت نما في نادي جتشو تهجت باب صلاة الجماعة صلاة قدتي ولإدعتني نمهدود عن صلاة كيسكا ما جاء والإمامة أما دين ما أقدر بوسني نمتقو إمام قدتني نمسان صلاة شدو قدتو كيسكا ما جاء. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إرقاد الدين كرما نتراجرات قال نجاء صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفجر صلاة قدتي جاني ولإدعتني هدمات صلاة ترج على جي صلاة نما خطا صلاة الرج كن نما قد قلبيسا فقودا كفقود وك صلاة الجماعة كنا كجيل سودا أكا درجة أرقتو في اتكا سودا يوكاني نما الله مسجد صلاة نساء مسجد السمالين توتين 27 درجة درجة ديتني تربان الرج على جي صلاة نما خطا صلاة الرج متفق عليه بخاري مسلم جو ديبتجا ولهما عن أبي هريرة رضي الله عنه بخاري مسلم إني جرى أبي هريرة رأودتني جي ربي سرى جالته 25 جزءا درجة قتت جني جدني شنين الرجال جي درجة في جزء تقوم جاء وكذا للبخاري عن أبي سعيد أكلما بخاري لما صبان بهيتي أبي سعيد رأودت جاء وقال درجة جدني شنين الرجال جي جدني تربة جدني شنجا كيف الجنب جنة ديدني تربة جدودا ملقت جديدة مماشا جدودا نتيجة. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إرقاد دينك رمّن سراجرات قال نجاة والذي نفسي بيده نفسي لبون تيارك ساجرتك كدا لقد هممت أن آمر بأن آمر بحطب أن يتيتك نجاته جي قرآن شخصا جي جتتي إجول لغارك سير قرآن شخصا جتودا في ياد جي فيحطبا قرآن شخصا موجة ثم آمر بالصلاة إيقاتي صلاة في للبا جي تكاسودا في ياد جي فيؤذن لها صلاة للبوجة ثم آمر رجلا فيؤم الناس نما تقول قتي بكتي يا أرم صلاة في جيتي اتكاسودا ياد جي ثم أخالف إلى رجال أنو في نما غريب لديتي جي قرآن سنقبت مكاغت قرآني سنقبت غندك ستمولا في ياد جي أرم غت كما أرم جي لا يشهدون الصلاة ورغت صلاة الكفل أرم منافقا كصلاة الكفل سني قبت كما إساني جي مودا ياد جي فأحرك عليهم بيوتهم من لساني غتي قبودا ياد جي والذي نفسي بيده ردي لبون تيار كيسا جرتوك كدا لو يعلم أحدكم أنه يجد عرقا tokko warra munaafiqaa ka salaatul jamaa raafusuni usula fee gartee takka yoo masjida dhufe argadhaa beekee jee سمينا harkaan saniinanii lafee cooma qabdu jee أو مرمتين oomirmaatayni takka cinaacha lamaan argadhaa yoo beeke jee guu masjida dhufe حسنتين tafoon gaarii qabdu jee لشهد العشاء ishaayii ilaali dhufa jee akkasitti warri gartee yookiin muuminaa masjidarraa nafu jee warra munaafiqummaan isaa beekamtuu dhuuma صلاة الجماعة إذا هفج إثاني صلاة الجماعة رافساني سلاي بالدامن إثاني رتي قبود أفساد جه أكثي صلاة الجماعة أدر كما جسوته جه متى نمهم دائرت والمغري توفد كفاية دايو غري صلاة غري حفل دانا مرة كفجني سوك نمرة كفتاته سلا رسول ورمنته سلا منان الرقب بنجه جه رواية براتي نتتي إبدا ربي تنمان قبا إبدا نمان قبنا جاء قلوا أكني جنان
جزيت الرسول أبني بقى جيوسو كان جيتا سلا منال بس قبوان جوجا متفق عليه واللفظ للبخاري. حديث كان بخاري مسلم تدت لفظ تنموت بخاري تجاه. وعنه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقاد الدين كان من سراجرات نجاجا أثقل الصلاة على المنافقين لو الفاتو صلاة ولا منافقات التجاه. صلاة العشاء وصلاة الفجر صلاة العشاء في صلاة سدي تجاه. ولو يعلمون ما فيهما وسوبك نيجي وعشاء في سدي كسدروا درجة إسيدا وسوبك نيجي لأتوهما ولو حبوا أتيتي صلاة العشاء في سدي سدروا فنجي كفجان قمنا اللي أفرانين ديماتي قد كما مسجدا دفجا. متفق عليه. بخاري مسلم تودت تجاه. وعنه قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى عبد الله بن مكتوم يذكر الدين فجاء فقال يا رسول الله يا إرقار الدجاج إنه ليس لي قائد نمني قلتين جالي أكا نمتدت يكا قديق ممسدت ندام هنجر جاء يقودني إلى المسجد أكا نمتدت مسجدت كان دام هنجر جاء فرخص له أكا دت بالرهف جناني قلت إيها في جاني منت صلاة جاني جاء لما ولا دعاه وقوني جان تفكر قلي إرقار ربي سيان جاء فقال هل تسمع النداء بالصلاة وقوة صلاة أملا لبني تجيس جان قال نعم إلين تجاه جان قال فأجب إذا قلت جد دوبا قتتي أزرين بلما إذا إجا قتتي نفلتي مالي جنان كنكما درجة أرقتو في مليدا قتتي ستدير كما جتشونا متجاه. رواه مسلم. حديث كان مسلم تودت جاه. عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن عباس رضي ربي سالي ذا جالت ويرقى ربي رودت قتنا قال من سراجلات قال نجاه. من سمع النداء فلا يأتي نمني قتنا نمني أتانا بذي صلاة أبلا لبن تقهيتي فلم يأتي قتنا بكا مسجده تفنجاه فلا صلاة له صلاة نساء تهجاه إلا من عذر يوركو وهي تفتات ملجه دكا تكي فاروبا فاقت تنجه قت سودا وهي تفيوتات ملجه. رواه ابن ماجه والدار قطني وابن حبان والحاكم وإسناده على شرط مسلم. لكن رجح بعضهم وقفه وعن يزيد بن الأسود رضي الله عنه أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح صلاة سديدة صلاة جيغا فقدت من التيغا فجت الودائج رسولا وجي بك حجي داجرني من التير كان مسألة سبيلة رسولا وجي سلا النجاة. فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقى ربي يبو صلاة الرابة جاء إذا هو برجلين لم يسليا جرى لمن تقو خطأ أرقى إثاني رسولا وجي صلاة أرقى فدعا بهما فجيء بهما جرى سنفدا جاتي كتهم جرى سياما جاتي جرى سيامني في دنجا ترعدوا فرائسهما ترعدوا كهلت جيد بإساني جيد رسول قتت جاني نوللون أولو جاني لفتنيتي بالرساني كهلت كتتي ديما دفنجا. فقال لهما إرقى ربي إساني نجا جرى لمانين ما منعكما أن تسليا معنا نوجه صلاة من تسين ترقجان. قال نجان قد سلينا في رحالنا من كان يتسلان نجا من نساني بك بوجو قبتني هجي الأبد مني نمو بك قبت نتسلاني أما دفن جاني نجان. قال فلا تفعلا أفدراتي قناك تنتهينا جان. إذا سليتما في رحالكما ثلاثة قوة يوم من كيسنت الله يو ثلاثة جان. ثم أدركتما الإمام ولم يصلي إمام يودك قبدني جيك إساني صلاة يودك قبدن جان. فسليا معه وجين صلاة جي صلاة صلاة مدوران صلاة تنسني دي بسادة جمع بدي درجة إسا بربادو بوتي
وجه صلاة جاء فإنها لكما نافلة إماما وجه صلاة تني سنة إسني تاتي واجبني تمدرات نجاء رواه أحمد واللفظ له أحمد يوتيت لفظ تنتيسات جاء كذيتي قتت جاء رواية ديراتي سلام دران صلاة تنسنتو سنة إسني فتها فردي واجبني تمر جمعان صلاة تنجت جنان سندت رواية ضعيفة جاء والثلاثة جلس دين اللي أديس حديثك نجاء وسهى الترمذي وابن حبان الترمذي ابن حبان حديثك نان صحيح جانج حديث براتي ثلاثة قوم حديث براتي ثلاثة قوم ويا تقو كيستي جزي لما صلاة ننجر جاء ستكونو جزي لما صلاة جاء كيف الجمع جنة فقدت أرقادا صلاة مريف صلاة نفت واجب جت أما اللي واجب ما ياتا صلاة تودور جت مليت صلاة الجماعة بتتي بربادا في ديبسون من قبض جاء وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي هريرة دادة سمير قاد الدين جاجين قاد أما النساء راجراتو إنما جعل الإمام ليتم به إمامي واني قدمي في أكيس دوك ديماني تجاء فإذا كبر فكبروا وقول لي الله كبر جاجين ولا تكبروا حتى يكبرا وقود رهلاتو هكا إمام الله كبر جوتي قدت إسا درات الله كبر إنجينا إستيفن كندا ينجي إذا بود آنني جلة جاء وإذا ركع فاركعوا وقول لي جلب قبته إسا بود جلب قبت جاء ولا تركعوا حتى يركعا هم جتين جلبا قبتنا جاء إمام لسن درا جلب قبتو جاء وإذا قال سمع الله لمن حمده وقول لي والدابي ربي إنما فتت إسا فاتح فارو إساني لقايا وقول لي جاء والدابي تقولوا اللهم ربنا لك الحمد أقولوا جاء يا ربي فاروق كيتي جاء اللهم ربنا لك الحمد ربنا لك الحمد لجتوني جرجاء وإذا سجد فاسجدوا وإمام سجود إذن الليل سجود جاء ولا تسجدوا حتى يسجدا هذا إمام سجود تيه سجود ناجاء سوت زمن رسول ربي أدى إسا لفكاي تي صحابان قابتني ثم إيغان جيبو إن أدى إسا لفكاي إسا بودا أمبواني جاكتي إمام والدين الأرياني إذا بودا آنان ججودا يجاء وإذا صلى قائما وقول إمام كيساني دابت صلاة فصلوا قياما دابتي دابت صلاة جاء وإذا صلى قاعدا يو إمام دابتي دابتا صلاة فصلوا قعودا أجمعين إسنهم دودات تاء صلاة جاء رواه أبو داود وهذا لفظه لفظ تديسك أبي داود يوديس لفظ تنتيسات جاءتي ميقاب تقود غافر أسول رسول كي برهن شخصين درجة بيبي لفقا دافا دايسا قود وقوسني فرد قريتي وانا مرادتين لكي دافكنا برباد جيوتو فردان قلوفو فرد راقو فيت إلى مرقا كن سلوك سبباتني تي ديرسا إراكا كتك أكدتي قرتي فوقتي غليباتي تكا قرتي يكتا إجي وقوسني صحابان إسا غافتو دافتكني يكتي سلام نتشي وقولني تتدين أبني تائي صلاة وفي الرادة بطني تلتنجي وفي الرادة كالوتوبة ترقير كان كيكيتي قد ساعجيني جي وفي الرادة تاني صلاة نجي وفي الرادة كروما فارسيني يقو موت النساني تاني كببني أكدتي تان قبا دابتني تين قبا دابتني جي أكدتي حديث ريدي كان دبت جي حديث يو إمامي تتدين أفتائي ساعة صلاة جتشو كان حديث أدريم تقو الشارج namichi garteetin yoo imaamni dadhabbiidhaa taa'ee ma'muuma wali danda'uu dhaabbatanii tuma salaatanii shadiidni kun shaaramaadha jee وأصل الصحيحين akkasitti taa'aa salaataa jechuun kun shaaramtuudhaatii tuuni imaamaa duran salaata biittaan godhina dinni kun wanni ma jira je أصلين حديث كان بخاري مسلم كسل جرتجا عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي سعيد الخدري راجع بني ربي سراجا لتويرجا ربي نجارا من سراجراتو رأى في أصحابه تأخرا صحابة قتة قرقودة رايساني سبتي دراي رابودا آنو أرججا فقال تقدموا سورة براتي سبتي دراتي جا فأتموا بي نتيه رتا جيسني صحابا قرقودة جا وليأتم بكم من بعدكم ولكن بودا سبتي لم نسافاني سنتاهي لتني جا akkasitti gatteetin amma satteetti imaama dhiisanii saffii gattee wali saffii lammeessaa sadeessaati saffii duraatti hidhatuu ni danda'an je
ammoo warri saffiitti hidhate suni imaama gatteeti imaama duukan deemu saffii dura ta'e isa duraa san duuka deema hanga saffiin duraa sun kan godhachuut saffiin lammeessaa fi sadeessaa gadiin godhatan jee yooka saffiitti hidhatan taate jee. رواه مسلم. حديث كان مسلم توديت جee. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال زيد بن ثابت ربي جالته قال نجاة احتجر رسول الله صلى الله عليه وسلم حجرة ارقى ربي هلكن قلت حديث ريد دبت ليك رسول قلت هلكن سدي تراوي نمان صلاة جنة اقت هلكن افرس سايتي قبه دنة وديسة تكنج sanii gattee rasuulli saleena guyyaa irra taa'uutii gattee halkan akka goojjoodhaa masjida keessatti tolfatee taraawii salaate jee kadii sammaan dura dabarsine san jee. mukhassafatan. saddeetiin jeeni sattee saleena gattee dhahamtuu ta'e jee. fasallaa fiihaa. satteetii gottee saleena san keessa akka goojjoo gattee jaarratee keessatti taraawii salaate jee. watatabba'a ilayhi rijaalun. ormi faanadhaanii rasuula gaggaafataniiti itti dhufan jee. wajaa'uu yusalluuna bisalaatihi. gaggaafatanii isaa irra deemanii gaggaafataniiti usuma faana dhahanuu masjida jira jechuu dhaganii kunoo isaa taraawii salaatu jiru argani je hanga xiqqaa suni halkan sanii itti hidhatanii salaatan je akkasi imaamatiif isa jidduu garteetii jidaarri jiru takka gartee giddoon jirtu itti hidhatuu dandeessa je yoo takbiirtaa isaatii fi kana yoo dhageesse akkasumatti duuka deemta je hadiisa reetii taraawiidhaaf halkan sadi salaate itti gabbahuun dida jennesantu hadiisa santu kana jee hadiisa guuti jee hadiisni karees dabresani jee taraawiitti gabbahuu dide halkan hafeessaa kan jennesani hadiisni sun kana jee وفي أفضل صلاة المرء في بيته وفي برتي كريدي akka waajibaa jajjabeessi saniitiin irraa sodaadhe tanaaf isin gabbahuu dide jeesanii ni jee riwaayaa san keessatti irra caalaan salaata namichaa sunnaa manas salaatuudha jee إلا المكتوبة salaata waajibaa malee je maaliif hadiisa biraatti salaatuma imaamaa wajji salaatan turra caala jaasitti akkana jaakami jennaan isaan akka waajibaatti dirqamaatti jajjabeessinaanuma akka jee malee kama imaamaa wajji salaatan turra caala jee. متفق عليه. bukaari muslim odeesse jee. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال صلى معاذ بأصحابه العشاء. معاذ قال تكو إشاي داغته أرمان صلاة جاغته إني لمته تنجي إماما غندا إساتي جee. فطول عليهم. إشاء إشاء مثلا رسول وجه صلاة بركة بربادا في أتشي دي أتي أما تيغته فقال النبي صلى الله عليه وسلم أكدت غتة تنجي أبوتي دي غتة تنجي نمشي تكو غتة قال لنساتي مبيا غتة تنجي نمشي أودو تنرى غتة بشان أباسا أولج مؤادي غتة أمان دران صلاتي أما إقام الجراني مسجد لفي قال لن ألتي إيتما كأيتما إشاري صلاتي تنجلج وفي الرئيس رتج أبو صلاة تسيري أليف لامين البقرة اتجال قبج وقوتا نميتي غرتيتي قويا أولو دلقا أولدون irraa hiikkatee dhiira kaasete salaata isaa kophaa salaata je hogguusani irraa hiikkatee dhaga'e munaafiqaa garteeti akkamina irraa hiikkattaa je'ee loleeni jee sababaasani dhaqeeti rasuula himat nuti guyyaa dalagaa toolla jee mu'aaziitii wajjiin salaate ammaas dhufeeti baqaraanitti qara'aatiiti kanatti ammaas du arrabsa jee rasuulatti himate je hogguusan rasuulli loleeni jeati salaatul jamaata maaliif nama riitaa salaata namatti dheeressitee je'eeni rasuulli mu'aaziin lole jee أتريد أن تكون يا معاذ فتانا mateeti salaatul jamaata nama ari'uudhaaf feetaa jee maaliif namatti dheeressita jee إذا أممت الناس وكون ما إمامتا تيك أرمان صلاة جاء فاقرأ بالشمس وضحاها وتأتي جاء والشمس فاقرأي جاء وسبح اسم ربك الأعلى سبح اسم فاقرأي جاء اقرأ باسم ربك اقرأ فاقرأي جاء والدعاء أوسط المفسر جاري ويا براتي سمتك نفسر جاء أوسط المفسرين سورة وانكنا ججوت جاء أوسط المفسر يوجن واتت وهو السماء ذات البروج في لم يكن جدوتي كسار مفسر يوجن ولم يكن قديتي akkasiitii galteeti yoo imaamni sitti dheeresse irra hiikkatte kophaa salaatuuni dandeessa jee والليل إذا يغشى والليل إذا يغشى فاقرأي jee متفق عليه واللفظ لمسلم بخاري مسلم تدرسه لفظ تنت مسلم جاكتي نمتين ديرسان جتشو تهجee عن عائشة رضي الله عنها في قصة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس عائشة رأوده فمجee gatte tinjeli oti sagatte عائشة ni gatte رسول أرمان صلاة كان جت jee
وهو مريض فيان قبل جيغا فاغتتي فجد باغا فدعا فقالت فجاء حتى جلس عن يسار أبي بكر أكدت يوقو في قبه دتد أبو بكر ينقو في فجاد منت فتمنت جلسني أبو بكر توسلات ترجع وقوسني تكو بتتي نتي وياه ججو أرقاتي علي في أباس جنباسا جيغم باق أبنيتي بدنيتي بتا أبو بكر كيس سنجا فكان يصلي بالناس جالسا أكدت أبو بكر أرمى ثلاثي سجلوا فاتي ستنا بجنات سنا بتاتي قتا أكدت إمام ما أبو بكر الرافضة جي أبو بكر تأتي أرمان صلاة جي أبو بكر رسول مدينة دابته كتبت تسندين كتمتي دابته تنقت أرمان صلاة جي يقتدي أبو بكر بصلاة النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر بنو رسول التيلة دابته أبو بكر رسول التيلة جي ويقتدي الناس بصلاة أبي بكر ومن الليل أبو بكر تيلة جي أكدت يدي أسر واحد أرجن جي نما قرتت جي إمام قرتت تائي صلاة تيلة حديث ريدي سني كنات شارج كنات الرابو دجي كتب فجد باغا فرسول لدعي كيستي كنات سني الرابو دجي رسول فجد بيبتات تائي صلاة كنو أبو بكر في أرم الليل دابتني تيلة أما اللي نما تائي صلاة تيلة لقها إذا أرجن إمام ماتي إمام نقول يوضو بيغت نما الرافرة دندا أما نما سبودان تفيه أتتي قده أتوب جرج أبو بكري رسول سبودان تفيه أتي ثلاثة دران كرانجر أبو بكري رسول التلاتج مأمومة الليدان نما التلاتج اللي ثلاثون نتاتون نقا ججور رارقن نجاكم أمان درا سفي تلاتون نقا جنة دبت نجا متفق عليه بخاري مسلم توديت وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إرقاد الدين قال أما النساء راجرات قال نجا إذا أما أحدكم الناس سكون كيسني مؤابي في قدت جني أبين نكادي جيج سكون كيسني هبون مفتتين من صلاة كنجا فليخفف نمتي قباب ساجي ثلاثة نمتي ديرسنا جي رسول درانيز آية جهاتني فانكتباتك سورة الأعراف فار مغرب كيستي نمتي كراجاني في سنشفت نشارم تجي وفي الرات قوم كيسني جون من صلاتني نمتي قباب سورة قبابا كراجان فإن فيه الصغير والكبير ورثني سلة صلاتون كيسا إجولة تتكو جرجي نما جاكسا تجرجي والضعيف وذا الحاجة نما ضعيف نما لله فاجرجي نما صلاة حاجة إساتي ديمو جرجي حاجة ديمو فتو جرجي رواية براتي دبتي كراكب دجرا تارما دوجي تجرا جيساني جيسا قلبي سيدا جرجتي تندير السنا جيسو تهجي إذا صلى وحده تكون كيساني يقوف صلاة فليصلي كيف شاء أكفيتني الصلاة يوفيتني السير فردا
رضي الله عنه قال علي النبي طالب فمن رب سبا جالته قال نجات ليس الوتر وتري وانت نجاليين بحتم واجبا نتيجتين بالكما نتيجة ربي واجب كما صلاة نون جنة كهيئة المكتوبة أكا صلاة قتتي شنن كانت أكا صلاة شنميتي بالكما نتيجة صلاة ولكن سنة حراد جي قتتي جني وتري صلاة قراد جي سنها رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقى ربي تونقى رمان إسا جراتو إسا قرانو قد قتت صلاة نون جي مليسي واجب كما قبض جي رواه الترمذي والنسائي حديث كان الترمذي النسائي ودس وحسنه الترمذي يدين كنت جبادة وحسنه الحاكم وصححه حاكم الترمذي يدين كنت جبادة في حاكم يمو صحيح جاني جان وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قام أنتين جاني جابر الدعوة فمي ربي ساني ذا جالتو جيرك ربي قد نقر من سفاجراتو قامني دبته في شهر رمضان باتي رمضان كسا تراوي صلاة داتي هل كان صديقة في أرمان صلاة جاء ثم انتظروه من القابلة أكتت جي هل كان صديقة أرمان صلاة جي هل كان دراتي نمني كان ستولة هدتني هل كتكان تكو إرقى ربي دي وجي صلاة جاء إيقاتي قلقل لميسا كانت تراوي رسولا وجي صلاة جاء وليه منيه ثم تنير فن أما الليل صلاتين جي أما الليل قلقل سدسا مسجد بوتني في كذب صلاة أما في قلقل أفرسا مسجد بودو دبه الدين أنا ما إذا جي اتقبه دي جي قلقل أفرسا جي الكنس دي والاتيان صلاتين جي فلم يخرج اتقد بان جي قلقل سدي صلاتين قلقل أفرسا اتقد بان جي وقال نجي قنا مبوس بي صلاة أفقبه نجي أرمان نجي إني خشيتم أن يكتب عليكم الوتر عن الصلاة واني الكل دازن اتقبه دبه جي صلاة وتري أما وتري صلاة الليل تراوي متى نتفرج جتة جت وتري إذا جت إذا جت إذا جبت أقدتي سلامي هل كنيت تراوي سنا كواجبات ججبت سوتني ذا صدات سنا في كذا جتة جي منت سني ذا حفجة رواه ابن حبان ابن حبان توتت جي قام تقوم مريايا دراتي اتهلتني صلاتني رسولا دير السود أفدي مجد أقدتي جتة ورما أفودت تغراني في ذا قبات منت قليه جي في ذا جتة منت دير فتجي كنمت جتة دير السود عني فنت جي وعن خارجة بن حذافة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجع الدين جاجل قال من سداجراتو إن الله أمدكم بصلاة الدين تنكنني ثلاثة كان تنكنني سجاد هي خير لكم من حمر النعم يأتي ثلاثة سنت فسني تعال جدي ما قال أرقتو إرجع إساتي أرباتو ددي ما قال تنجالت في سنافجا قلنا وما هي يا رسول الله سلامي قتل ددي ما قال إبتالت سني سمي جنة يا إرقى ربي جنة كافن نجا قال الوتر وتري صلاة وتري لا تجا ما بين صلاة العشاء إلى طلوع الفجر وتري لا قتل تنجاني إشائي لا قبض أنك فجري تجدي تنسي صلاة دندي سجا وبو إشائي صلاة سنة إشائي صلاة أجمالي صلاة الكنيتي وتري لا صلاة دندي سجا أما في بودت اللي بودا عن فتح صلاة دندي سجا قديتي كده فاتت صلاة دندي سجا تهجا رواه الخمسة إلا النسائي يرشنا تودت تسعي ملك نسعي كسنجر جا وسعه الحاكم حاكم سيها جانا دي سكنا وروى أحمد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده نحوه أحمد الله يدت أمري نتهم شعيب ذاقت تنجاني أخناه فكات حديث كنا تودت سجا عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان الدين جاد لك من سفاجراتو الوتر حق وتري صلاة نيقت تنجاني سنة جبدو لجا فمن لم يوتر فليس منا ولا كان من وتريه صلاة نين الراهن تانجا وتوتري واجب جو تنكبت جا تبني ديف جا هجان قدم جا أخرجه أبو داود بسند لين سند ديفا نتس يدي داود يتبني ديف جا وتري واجبان تيكم علي جينو
قتي وديت جان وساه الحاكم عن سيدين خلت جان وله شاهد ضعيف عن أبي هريرة عند أحمد. أما سيدي شاي سيرقات تسابر جيغت أبي هريرة نيغت أبي هريرة وديت أحمد وديت جرات للن ضعيف جان. وعن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة وديت بن ربي سيدا جالت قالت نجت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقاد به إنسان جت جينقاد أما النساء راجراتو يزيد في رمضان ولا في غيره. زي رمضان في زي رمضان انتهي لك إدعو إنسان جت صلاة إذا خالكني على 11 ركعة ركعة تقول صلاة جت جيكي تراوي في جت كدوم تقو جيكي صلاة الكني كان اللي زي رمضان انتهي كدوم تقول صلاة جت يصلي 4 قد تيجت تنجلي ركع أفر صلاة جت فلا تسأل عن حسنهن. قد تيرك سبتي صلاة وت صلاة الكني تراوي تاتوج سبت أفر ولي تيجت تيجت أخرجت رتي التيات تاجك جد رتي التيات تنجج قالوا من أيدينا قد هنقافة جت جت وطولهن قد تيري نسيتي هنقافة جت قد تيرس صلاة جت ثم يصلي 4 قد تيرك أفري وللدرير ساتي أفريسي رتي التيات تايتي أكذوري تيجت أسريتي كجد التيات تنجج أفريسي مرة بودت التيات تاي سلامة جي أما اللي ركا أفر وللدرير صلاة جت وللسدت تاتي جت.